يوم جديد بس ماكو شيء جديد. ننام بخيم بالعراق، نفزع على اصوات العذاب، ناكل بقايا الاغنياء. الله ايام عاش العراق، جلوس عاش القائد صدام، ومن يومها واحنا واقفين. بس صدق علمونا شلون نوقف، بس ما علمونا شلون نقعد. يمكن ما مكتوب علينا لا نقعد ولا نرتاح. شقد مشتاق اقعد، لا بس مو على الرصيف. الابتدائية، أهل الدار، داران، دور. هو ايش بقى من الدار والدور غير بس الدمار؟ بعد ما هجرونا، بعد ما قتلوا احبابنا، ما بقى شيء بس الذكريات، ما بقى شيء بس الذكريات. الذكريات كان اصعب قسم عندنا بالهندسة الكهرباء، بس رغم هذا انا حبيته، لان حسيت هواي من البيوت الفقيرة محتاجه للكهرباء. بوقتها حسيت بالمسؤولية باول يوم الي بالدراسة. اصدقائي كانوا يقولوا لي انت تبالغ، بس لا، انا كان عندي هدف، ادرس واجتهد واتعب حتى اوصل للشيء اللي اريده. الحمد لله والشكر انا هسه مدير قسم الصيانة بالمحطه، بس دائما احب احجز اعمال الصيانة بايدي. علينا مسؤولية، بهذا الظرف الصعب لازم نتحملها. كل شخص من عندنا عليه واجب لازم يؤديه بكل صوره صحيحه ايش قد ما يقدر. ولو انا عندي موضوع بسيط وياك. اي موضوع كلش بسيط. حكي بالنسبة للتعيينات اللي اجتنا بالوزارة، احنا ما نعين غير اللي انتخبونا وغير اللي بحزبنا. اي هذا الشيء اكيد، خب مو نروح ننتخب اللي ناس اللي ما اجتنا، اكيد اللي ينتخبونا. ولا تنسى ابن اخوي خريج صار له شهر اذا يتوظف خلال اسبوع. ما تقصر حجي، ما تقصر. هلا بيك. كل يوم كان مستحيل ابطال حقيقيين اموت. شوف ناس وهمية كل مكان جاي. بس ما وصلنا للفصل الاخير، الفصل اللي راح يكون بيننا وراح نشوف يتذكر التاريخ هم اللي لا. طبعا اللي وصلنا لهاي المرحلة شوية ناس جاي تاخذ دور لنا بكل شيء، والازمة اللي جاي يمر بها البلد سببها مبجل بالقرار، لا سببها جهل الاشخاص نفسهم. بعدني طالب سحب البلد كل تضحياتنا وكل جراحنا اللي حددوا امثالك وحققوا اهدافهم النبيلة. انا مثلك لي هدف، وهدفي احرر العراق من كل شيء يحصل العدو. سعيد لتحقيقه وبعد نفسي صح اكو بعض العراقيين، لكن بعون الله حققها. العراق تعب، العراق ضحى، العراق محتاج كل شخص فينا، وهذا اليوم راح يذكر التاريخ، راح يذكر التاريخ. حتى القاع تعرفنا، لو نمشي بكرامة عليها لو جواها عيشتنا. خذينا الطف درس، جاوبنا ملك الموت، وقع على شهادة اعطاء من دمنا. يا عراق، يا عراق الزلمة بين من لمس شف الغريب ترابنا. يا عراق الزلمة بين من لمس شف الغريب ترابنا. يا حسين، يا حسين الأمة طلقت بي صحيح، تلقى بي شمرة سواتر فرق عن البابنة. شوية منك ما نعوف بعيد غيرك. يا عراق بزعنا لك مرقابني. هي شدة، هي شدة، وكل من يخلي له موقف شبه يحضر بالدعاء العافية. لازم يصير حساب ونحاسب القاع. عافت المينا يبوك تحضن بالسباق.